السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعي قناتي، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. تكلمنا في الفيديو السابق عن كورال فيديو ستوديو X10، وقمنا بشرح طريقة التحميل والتثبيت، وقمنا بالتعرف على بعض أدوات البرنامج كدرس أول. الآن وبإذن الله سوف نقوم بشرح الدرس الثاني ونكمل بعض الخصائص والعمل عليها. بسم الله نبدأ. بقلب الصور والفيديو إلى منطقة العمل. تكلمنا سابقا عن طريق استحضار الصور والفيديو والصوت، إما عن طريق فايل ومن هنا نقوم بالاختيار، أو عن طريق الضغط كليك يمين، أو طريقة السحب كما تشاهدون. بعد ما قمنا بالإضافة، هنا طريقة الانتقال ما بين كل فاصل بصورة أو فيديو، طريقة انتقال عادية. نريد عمل مؤثر انتقالي لإعطاء حركة للفيديو. نضغط قائمة المؤثرات الانتقالية. هنا أنواع المؤثرات، مثلا ألبوم أو أي شيء من هذه المؤثرات. نختار All لظهور كل المؤثرات. الآن لاختيار مؤثر بكل بساطة نقوم بالضغط عليه ونقوم بسحبه إلى المنطقة الفاصلة بين صورة وصورة أو صورة وفيديو، ونختار مؤثر آخر ونضعه مثلا هنا. الآن عندي صور وفيديوهات كثيرة وأريد أن أقوم بعمل مؤثر للكل، لأن من الصعب على كل مؤثر أقوم بالسحب والإفلات. أستطيع بضغطة زر واحدة إضافة مؤثر لجميع المقاطع. نضغط كليك يمين على المؤثر ونختار الأول. لاحظوا الرسالة هنا، يعني أن لديك مؤثرات مضافة. هل تريد استبدال هذه المؤثرات وعمل المؤثر الجديد للكل، أو عمل مؤثر فقط للأماكن الفارغة وترك المؤثرات الموجودة كما هي؟ إذا ضغطنا على نعم يقوم باستبدالها بالمؤثر الجديد، وإذا ضغطنا على لا سيترك المؤثرات السابقة كما هي ويقوم فقط إضافة المؤثر الجديد بالأماكن الفارغة. كما تشاهدون المؤثر فقط انضاف للأماكن الفارغة. وبعد إضافة المؤثرات أيضا نستطيع التحكم بحركة المؤثر البطيئة أو بالحركة السريعة. نقوم بتقصير المؤثر. شاهدوا معي حركة الفيديو بشكل سريع، وهكذا الحركة بالشكل البطيء. أيضا من ميزات البرنامج أداة القص والدقة في إزالة أجزاء الثانية من المقطع. هنا الثانية وهنا أجزاء الثانية. نقوم بقص جزء لاحظوا كم أخذنا من المقطع، فقط جزء من الثانية. شيء جميل جدا في الدقة. بالنسبة لمدة مقطع الصورة والصورة الأخرى نستطيع التحكم بالمدة. نلاحظ هنا مدة مقطع هذه الصورة ومدة مقطع الصورة الأخرى. مثلا نريد تغيير مدة المقطع. نضغط كليك يمين على المقطع ونختار شينج فوتو. هنا الساعات وهنا الدقائق وهنا الثانية وهنا أجزاء الثانية. الآن عند تغيير المدة لعدة مقاطع مع بعض وبنفس المدة، نضغط شيفت من لوحة المفاتيح ومن ثم نحدد مثلا من هذا المقطع إلى هنا
كليك يسار، ومن ثم كليك يمين ونختار تشينج فوتو وتغيير المدة للمقاطع المحددة كما تشاهدون كل مقطع بنفس المدة. وملاحظة مهمة عند إضافة المؤثر الانتقالي يقوم بأخذ جزء من مدة المقطع، لذلك علينا التركيز عند وضع المؤثر الانتقالي وتحديد مدة الانتقال. الآن ننتقل إلى الفلاتر، قائمة ال FX، نختار All لظهور جميع الفلاتر. هنا أشكال الفلاتر جميلة جدا وخرافية وتعطيك احترافية بالمونتاج. نذهب مثلا لهذا الفلتر، فلتر الرسم، نقوم بسحبه إلى هذا المقطع وعمل معاينة. أوكي، الآن هناك طريقتين لعرض إعدادات الفلتر والتعديل عليها، إما عن طريق الضغط دبل كليك على المقطع أو من هنا هذا الفلتر، ومن هنا إظهار وإخفاء الفلتر والحذف من هنا. نضغط على كوستومايز والتحكم بالفلتر. هنا مثلا نقطة بداية الرسم وحجم الخط واللون ومساحة القلم. نقوم بتجريب فلتر آخر، فلتر المطر، دبل كليك، نختار من الأشكال الجاهزة للأمطار أو كوستومايز من هنا تتحكم بمسافات قطرات المطر والطول والكثافة واتجاه المطر والسرعة، نقطة البداية ونقطة النهاية واختلاف الإعدادات. نقوم بالمعاينة ونلاحظ هنا أوكي. من هذه النقطة إلى هنا دبل كليك نقوم تغيير حركة الأمطار، نعمل معاينة، شاهدوا التغيير. أو مثلا أريد من نقطة البداية إلى نقطة النهاية نفس الإعدادات لحركة المطر، هذه إعدادات البداية وهذه النهاية. كليك يمين نقوم بالنسخ ونذهب لنقطة النهاية، كليك يمين لصق. الآن معاينة، لاحظوا لم تتحرك الإعدادات. نقوم بإضافة فلتر آخر على المقطع، نلاحظ هنا تلقائي تم إلغاء الفلتر الأول، لكن عند إزالة إشارة الصح نستطيع إضافة أكثر من فلتر لمقطع واحد. كما تشاهدون التحكم بألوان الصورة وباحترافية، نضغط دبل كليك ونذهب إلى هنا، وكما تشاهدون نقوم بتعديل درجات لون الصورة أو الفيديو. أو من هنا يعطيك دقة واحترافية بالتلاعب بالألوان. ملاحظة مهمة جدا وأخيرة، نذهب لفايل ونضغط Save As. الآن من هنا نقوم بحفظ البروجكت وعمل تسمية له، يعني مثلا عندي انقطاع الكهرباء وفصل الجهاز أو الإغلاق لأي سبب من الأسباب. بهذه الطريقة نستطيع الرجوع للملف الذي قمنا بحفظه والتعديل عليه. وأنصح إذا كان لديك شغل طويل على المونتاج، الأفضل أن تكون ما بين كل فترة من الشغل على المونتاج بعمل سيف لضمان الحفظ. حفظ البروجكت، لاحظ ليس حفظ العمل كفيديو، لأن حفظ العمل كفيديو طريقة أخرى، وهي من هنا
نضغط على قائمة شير ونختار نوع الفيديو. أنصح بحفظ هذا النوع من الفيديو لأن جودة الفيديو والدقة عالية، واختيار 1080 وتسمية الفيديو ومكان الحفظ، ثم نضغط ستارت ويبدأ بالحفظ. نكتفي بهذا القدر في شرح الدرس الثاني من هذا البرنامج، وأتمنى أن تكونوا استفدتم ولكم المجال في التطبيق والعمل. نلتقي في فيديو الدرس الثالث إن شاء الله. لا تنسونا دائما بالدعاء والدعم لكي نستمر، وشكرا لكم وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.